في حاجات في حياتك مكانها جواك وبس. مش كل اللي نعرفه لازم الناس تعرفه. مش كل فرحة تتحكي، ومش كل حزن ينقال، ومش كل سر ينفع يخرج من جواه. عارف؟ لما بتتكلم زيادة عن اللزوم ساعات بتخسر حاجاتك بإيدك. مش قصدك طبعا، لكن الحسد، الغيرة، والنفس اللي مش طيبة ممكن تضيع لك أجمل ما تملك. في الفيديو ده هنتكلم سوا عن أهم الحاجات اللي لازم تسكت عنها، حتى لو جواك نار عايزة تطلع. سكوتك مش ضعف، ده وعي. وعي يحميك من ندم ملوش دواء. أول حاجة، خططك للمستقبل. مهما كانت أحلامك كبيرة ومهما كنت متحمس، احتفظ بيها لنفسك، لأن الكلام بيستهلك الطاقة، ولأن مش كل الناس بتتمنى لك الخير. فيه اللي هيضحك قدامك ويشتغل على تدميرك من وراك. خليك دايما ماشي بمبدأ اتكلم بعد ما تنجح، مش قبل ما تبدأ. الحاجة التانية اللي ما ينفعش تحكيها، لحظات ضعفك. مهما حسيت إنك مكسور، مش دايما الصح إنك تحكي ده لأي حد، لأنك مش ضامن الكلام ده هيتقال إزاي بعد كده أو يتفهم إزاي. في ناس بتشوف ألمك نقطة ضعف وتستغله ضدك وقت الجد، واللي تسميه فضفضة ممكن يبقى سلاح ضدك في لحظة. تالت حاجة، أسرار بيتك. مهما كانت بسيطة أو حتى تافهة في نظرك، خليك دايما حافظ على حرمة المكان اللي نشأت فيه. لا تحكي عن مشاكل أهلك، لا عن خلافاتك مع زوجتك أو إخواتك، لأن اللي بتطلعه بره صعب يرجع. وتفاصيل بيتك مش لازم تكون سيرة على لسان حد. في حاجة غريبة بتحصل لما تحكي إنك ساعدت حد. فجأة بتحس إن المساعدة فقدت قيمتها. أعمال الخير اللي بتعملها خليك ساكت عنها، لأنك لو حكيت بتقلبها من نية خالصة لحكاية عن نفسك. مش كل خير بيحصل وراه شهرة. الخير الحقيقي بيكون في السر، وصدقني اللي ساعدته مش دايما هيقدر. وفي ناس أول ما تقف على رجليها تنسى كل حاجة. علشان كده خليك دايما عامل المعروف وساكت، عشان ترتاح وتحمي نفسك من خيبة كبيرة. فلوسك، مرتبك، رزقك، مهما كان قليل أو كتير، ما ينفعش يبقى موضوع كلام. ليه؟ لأن أول حاجة بيحسدك عليها الناس هي الفلوس. واللي تعرفه النهاردة إنك بتقبض كذا، بكرة هيحاسبك عليه. هيبدأ يسأل، هو جاب العربية دي منين؟ اشترى الموبايل ده ازاي؟ ولو قللت هيشوفوك فاشل، ولو زودت هيشوفوك طماع. فالأفضل تسكت وخلي حالك بينك وبين ربك. في حاجات بتحصل جواك وبتكون أنقى من إنها تتحكي. ساعات تقول لحد أنا كنت ناوي أساعدك، أو أنا كنت ناوي أعمل كذا بس الظروف منعتني، وتحس إنك خففت عن نفسك. لكن الحقيقة الكلام ما كانش له داعي. النية لما بتتكلم عنها بتتحول لمجرد قصة، لكن لما تسكت وتحتفظ بيها بينك وبين ربك، هي دي اللي تحسب ليك أجرا وصدقا. مهما كانت علاقتك بحد فيها مشاعر، حب، ارتباط، إعجاب، ما تحكيش عنها، لأن الناس مش دايما بتفهم ومش دايما بتقدر، ومش كل حد ينفع يشوف قلبك عريان قدامه. العلاقة العاطفية أو الروحية لو طلعت للنور قبل وقتها بتتبهدل. الناس تبدأ تحكم وتتكلم ويمكن تتدخل وتبوظ كل حاجة. حافظ على خصوصيتك، ولو في حب حقيقي هيبان من غير حكايات. كل اللي فوق ده مش معناه انك تعيش لوحدك، لا طبعا، بس معناه اختار الكلام زي ما تختار الناس. في حاجات لما تتقال بتموت، وفي حاجات لما تكتمها بتكبر جوه وتتحول لبركة. خليك دايما عارف اللي ساكت مش دايما ضعيف، أوقات بيكون أذكى وأقوى وأوعى. ولو عرفت إمتى تتكلم وإمتى تسكت، هتعيش مرتاح وهتحفظ حاجات كتير من الضياع. وربنا دايما مع اللي نيته صافية ولسانه ساكت. وسكوتك أوقات بيكون هو صوتك الحقيقي عند ربك. النجاح اللي لسه بيبدأ ما ينفعش يتقال،
يعني لسه في أول خطوة، أول صفقة، أول مشروع، أول باب مفتوح. اسكت، خليه ينضج الأول، لأن الكلام عنه بدري بيقلل بركته، والعيوم حوالينا مش رحيمة، واللي يقولك مبروك مش دايما يقصدها. في نجاح لو حكيت عنه بدري تلاقيه وقع من غير ما تفهم ليه. الكتمان في البدايات أمان، وبعد ما تقف على رجليك وتثبت احكي، واحكي بقوة. التغيرات اللي بتحصل جواك تحولك من شخص تاني، إيمانك بيزيد، نفسك بترجع لك. ما تحكيش عنها بسرعة، لأن التغيير جواك بيكون في بدايته هش. أي كلمة من حد ممكن تهده، أي تعليق ساخر ممكن يرجعك خطوتين ورا. فخلي التغيير ده ينضج جواك لوحده، خليه يبان من تصرفاتك مش من لسانك. اللي يتغير فعلا مش محتاج يعلنه، الناس هتشوف لوحدها، وربك هيشهد قبلك. لما حد يحكي لك سره ما ينفعش تكرره حتى الأقرب الناس ليك، لأن اللي ائتمنك شايفك فيه ملجأ. ولو السر خرج من بقك انت خنته، حتى لو اللي قدامك مش هيعرف انك قلت، ربك عارف، وضميرك مش هينام بسهولة. احتفظ بأسرار الناس كأنها أسرارك، دي أمانة، ولو كسرتها محدش هيثق فيك تاني. والسيرة اللي توصل ليك خليها تموت عندك، واوعى تحكي كل اللي جواك وانت غضبان. الغضب بيشوه الكلام، يخلي الحلو يبان وحش، واللي تقوله وانت متضايق صار بترجعه. خليك حكيم، اسكت شوية، استنى تهدى، وساعتها لو لسه لازم تحكي احكي بعقل. في علاقات بتبوظ، وفي قلوب بتتكسر بسبب كلمة اتقالت في لحظة غضب. الكلمة قبل ما تخرج هي ملكك، لكن بعدها انت ملكها. السكوت مش ضعف، السكوت فن، والسكات مش خوف، ده وعي وانضباط نفسي عالي جدا. ربنا وهبنا لسان واحد وقلب كبير علشان نسمع أكتر ما نحكي، ونفكر أكتر ما نندم. حافظ على حياتك، حافظ على نفسك، خلي في حاجات ما يعرفهاش غيرك وربك. هتعيش مستريح، مش شايل ندم، ولا خايف من كلام خرج، ولا بتجري تلحق على أثر حاجة قلتها. صدقني، الصمت مرات بيكون أصدق من الكلام، وأقوى من أي شرح. ولما تسكت علشان تحمي نفسك، ربنا بيكمل عنك ويصونك بستر انت مش واخد بالك منه.